السرطان راهو جد منتشر في بلادنا. La femme qui est concernée, c'est une femme jeune. عندنا السن ال moyen تاع السرطان عندنا 47 سنه. 20% من هذا السرطان عنده moins de 40 ans, donc اقل من 40 سنه، و 12% عندهم اقل من 35 سنه. Donc هذه الاشياء كاع طبعتنا باش نديروا اكثر واكثر les efforts باش نوعوا النساء تاعنا ونقولوا لهم باللي ماشي غير المراة الكبيرة اللي يجيها سرطان الثدي، même المراة الصغيره. Donc كي تحس حاجة في الثدي تاعها لازم تتعلم d'abord تعرف الثدي تاعها كيفاش عامل normalement، باش كي تحس حاجة بلي anormal في هذاك الثدي تجي وت consulter un médecin généraliste ou médecin spécialiste باش يڨيديها واش لازم دير. كاين حاجات بسيطة لازم ديرها. D'abord هي بداتها لازم تفحص روحها، تخاف ولا ما تقدرش ديرو ولا تروح n'importe quel généraliste يديرو، ي demander لها la radio qu'il faut، parce que ما لازمش يديروا automatiquement une mammographie. Mammographie, c'est à partir 40 سنه. قل من 40 سنة نقدروا نديروا une échographie. كي يكون عندها في la famille ناس بزاف تاني عندهم هذا المرض لازم تتوعى تاني وت consulter plus tôt، parce que ولا كانت يماها جاها السرطان على 35 سنة هي لازم تبدا تفقد روحها من قبل. Donc كل حاجة عندها la conduite تاعها. عندنا de plus en plus. صح، مع الاول كنا المراة كانت تخاف ما تجيش، بصح دوكا avec les moyens هذو اللي راكو ديروا كامل، ونشكركم d'ailleurs عليها، vous êtes en train de sensibiliser la population تاعنا. كانوا نساء ما يجوش بزاف، دوكا عندنا، راني جراحه وراني نشوف sur le terrain، راهم يجوني نساء avec une tumeur de 1 centimètre, parfois اقل من 1 سنتيمتر، ما نمسوهمش même pas. Donc الجراحة effectivement تكون خفيفه، نقدروا ما نحوش le sein، الدواوات تقدر تنقص، تقدر ما ديرش la chimio par exemple parce que جات في سن مبكر، في un stade précoce. Des fois, je ne sais pas, elle prend juste une hormonothérapie تاع 5 سنين ويا برات. Donc عندها des avantages بزاف كي راهي تجي في الوقت وتفحص روحها في الوقت.